ربي يفضلهم لك. يرحم والديك. الماء الوحدة اللي فيها، الميزان اللي فيها والتلحين حلو ياسر، بكي. عديت عمري في الكفوف نحني. وخليت كيف غريب ما حنيته، الفم يضحك والقلب ما هو مني، مجروح دايا وسط الحشا خبيته، لاساسهم كيساسي وللباسهم الحرير جاء على قياسي، انا الجود طبعي والكرم الباسي، الغدر نلقى طرز وحاشيته. لا، حلوة برشا، سمعتها في الكاسات وما لا، ما تعرف معناها الغدر طرز وحشيته، يعني جاوا في العاطفة نتاع السروال وعطوا لي بعض الاشياء اللي باش تدخلني بعضي. لاباس. والحمد لله. ما حسبت شمسي بعد ضوي تغرب، وما حسبت روحي يومها كان ولد، انا كاسي في يدي من فجر حتى المغرب، ونقول بالك بيه ننسى غلب. الناس يقولوا هاو فارح يشرب، مش فاهمين حقيقتي في وجعي، في كل لحظة نشوف موتي تقرب، ونقول للموت سايق نجعي. ناس صارت لها وقت اللي تسمع الكلمات كلام هذوما. معبر ويوجع بصراحة. لا، شيء انا يعطيك الصحة. وقت اللي انا كتبت حليلي نايم حبر ما مرض، شو نقول؟ حليلي نايم ما لقيت دوايا وكثر شقايا، يا ربي طالع نايا والصبر شفايا وتكون معايا يا ربي. سنين نعاني وبيا طول، لا باي خطاني ولا باي يتحول، يا ربي ناليك نتسول، تشفيني وتنظر لذنايا، يا خالق الداء هات ليا دوايا، خالقي مولايا حليلي نايا. شوف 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 شوف، هاي ايوب وقتها، الايوب. عندي ويوسف. ولدي وقتها تو في الباكو، وقتها هو صغير كله. جامد. كلام صواب، يقول كلام صواب، كلام ما تتكلم وعيش ايامك ولا عيش يتكلم. ما شاء الله على اسمية، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ان شاء الله في النجاح نتاعها نجيبه ان شاء الله ان شاء الله. عايش، هاي ليلة سعيدة ياسمين، تصبح على خير ياسمين، تصبح على خير، تصبح على خير.